السلام عليكم. اشترينا بعض الشغلات من O3، فرع الحلة مول، BDC مول. تعالوا نشوفكم شنو اخذنا. اول شي اخذنا هذا ال package، تمام، متغلف مرتب، يرهم كهدية. عندهم هاي البوكسات كلش حلوة، مجانية تغليفهم. زين، نفتحها لكم. اخذت غسولات جسم، هذا الجنسي نستعمل، كلش ريحتهم طيبة. هذا الأول وهذا الثاني. هاي الواحد سعره 10,000، تمام. هذا هم سعره 10,000 دينار. اشتريت هذا العطر همينة. سعره تقريبا حسب ما أتذكر 55,000، تمام. هذا ال package الأول خلاص. تعال نشوفكم قسم الملابس اللي أخذته من عندهم. هذا اشتريت set فانيلات قطن 100%. هاي تجي، شوفوا نسبة القطن تقريبا 100%، تمام. كلش حلوات ويفيدن بالموسم الصيفي، خامتهم باردة ومريحة وكلش حلوات. هذا القطعة من عندهم، شوفوها كلش حلوة. أخذت set 3 قطع من عندها، تمام. أخذت هذا ال set مال جواريب بالألوان الرسمية، الأسود والنيلي والرصاصي. هذا كله بسعره 6,000 دينار فقط. أخذت هذا ال set مال الشورتات همينة، تقريبا 3 أو 6 قطع، ما أعرف، 3 قطع، سعره 14,000 دينار. أيضا قطنيات، تمام، أوزون اور 3. اشتريت هذا القميص، هذا قميص أبيض، تمام، سعره 30,000 بعد التخفيض، تمام. يحتوي على هاي يحتوي عليه هندني، تمام، قياس large. هاي الخامة مالته تجي ما تحتاج كوي، خامته كلش باردة وكلش حلوة، باللبس مريحة إلى درجة ما تتصوروها شقد، تمام. شوفوها كلش حلوة باللبس، هاي فخمة فخمة إلى درجة، هاي اللي يريد راحة باللبس، اللي يريد يلبس قاط ياخذ من هاي القطعة، كلش مميزة، ماركة أوزون أو 3 همينة، تمام. وخذت بعد قطعة ثانية نفس التفاصيل باللون الأسود، تمام، هم سعرها 30,000 بعد التخفيض، تشوفوها قدامكم، تمام. هم ما تحتاج كوي، ما تتعقش هاي الخامة، نسبة القطن كلش عالية بيها. هاي تفاصيل الخامة مالتها كلش باردة، باردة إلى درجة ما تتصورها شقد، بحيث كأنما ما لابس شي. زين، شنو أخذت بعد؟ ها هي خلاص خلصت الوجبة اللي أخذناها، وهذني تقريبا صارن ب 140,000 دينار عراقي من أو 3. موجودين BDC مول، موجودين بكل أنحاء العراق، موجودين بفرع الحلة BDC مول، بكل أنحاء العراق موجودين. شكرا لكم، تحياتي حسنين خالد.